السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في البداية نصلي على رسول صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تحسن بها الأخلاق وتيسر بها الآرزاق وتملأ منها الآفاق وتدفع بها المشاق، وعلى آله وصحبه وسلم صلاة دائمة من يوم خلقت الدنيا إلى يوم الطلاق، واسترنا بين يديك يا عزيز يا خلاق. اليوم بغيت نشارك معكم هذه الوصفة هذه إخواني، يعني فهي مزيانة للبعودة اللي ضربوا هذا ريح هذا في الحلق وفي الأنف وفي هذا، يعني مزيانة زوينة بزاف. هي يعني تتكتب واحد المناعة اللي هي قوية بزاف. يعني تبعوا معايا الوصفة. يعني هذا كيف ما تشوفوا 2 ليمونات شديتهم وطيبتهم في الماء طابوا مزيان. كيف ما تشوفوا الليمونات يعني طابوا. فاش طابوا يعني شديت وانا نفتح ليهم من الفوق، فتحت الليمونه من الفوق. يعني هذيك اللي بغيت ناكل غادي نفتحها. غادي تتبعوا معايا الطريقه، مزيانه للوليدات الصغار مزيانه للكبار، كل شيء يعني يستافد من هذه الوصفه هذه. كيف ما تشوفوا حيت هذاك، وحيت كذلك هذاك الفوق، داك اللب ديالها من الفوق، بحال تندير لها واحد الغا. يعني باش غادي ندير العسل، تنعمرها بالعسل. يعني العسل يكون مزيان، يعني ديال النحله ماشي ديال العلف، يعني عسل طبيعي. وتنهز القياس بهذا. يعني هاد الوصفه هذه خليوها حتى تبغيو تنعسوا وكلوا الليمونه وتغطاو. يعني غادي يصبح الحلق ديالك صافي، وتتاكلوا الليمونه بالصحه والشفاء ان شاء الله للجميع. وخليوا لي تعليق، الله يجازيكم بخير. يعني الا عجبتكم الوصفه وشاركوها مع العائله، يعني باش يستافد الجميع ولكم الاجر. فهي هذه الوصفه هذه فهي جد رائعه في هذا الشتاء، هذه زوينه بزاف. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.